معات تجرايكو مس هزوا جنبار تسلف كو تجاديلي يبزحنا أسجن هذا خنا نقطة جبا الناس تيل زمود دوات زي أتم مسفلة لياتهم نتز نورة نحبار طلائي درج زبحال بحبار كوينه ممدوم شي سمو تجارلت زوا هو يعني حرب تجراي أب ساحل كيدوم نالات نعمتات أب دفعت ساحل مس تجار له هزوا جنبار تراجاريكم تجارلتي هزوا جنبار دما مس تجار له هزوا يعني حرب تجراي متجم خصع أدي سابا سعد درج زكابس حجز جيرهم حزي أو زي زرع عشرة يدلن نحنا بحمزي جبرنا يو نحنا خندزي وسعنا نحنا خندزي تسوه نحنا مدفع حمز جيرنا نتقص نيرنا حمز جيرنا خلاص شنت نو إذا هزبي زي لز خونه هزبي توديو بحبار أبنا ناي بعلو ناي سوران ويان نكوين تحبار يقول الله أي قبر زخال نعو خجبر زخ الحونة تندحر بيت نزل لزلوي تجراك حبس كوري إرتران أبو زاغ قال سنة هزبي إرتراك ودقي فوي على جزء فلا لا يوين ورا من حزنته ليه ما نتو ترى حرستاين ترى هزبي نخلهم من هزبا وساعة زبل نيرو فلا يفتدوا بعد هزبا يعني يزولهم نخلت يوم ناتنا يزولهم كل يوم أب ناي لينين ناي ماركس أيديولوجي وحسابات تفلا اليوم هم زيبا نداتو هزبو علونا يمثلون حركوا زلهم يمثلون يرو بتولبتي كم زندالو مستقاماتهم يوم ناب منقستنت بقيعهم منقستنت بقع خلوا دما ياو منهم كجبر يخلن إرترا ناس حجر تكون نيروا تزخون قديمهم تزردهم نيرو زناقحتو لتزفطر نيرو تزنور عدل تزقمول نيرم نالبات نخلت يحزب حدا زغبر بوليتيكا تحساس بحيزهم تزوص نيرم تاريخ متغير نيرو ግን يكونن قصل ስለዝኖሮ ህዝባ ግንባር ናጽነት ኤርትራ ተቃሊሱ ህዝባና ሓርነት ትግራይ ድማ ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ብሔራዊ ሓርነታ ተረጋግጽ ነፃ ውሽጣዊ ልዕላውነት ትውንን ትግራይ ወይ ክልል ትግራይ ንፍጣር ተቃሊሶም ተዓዊቶም ማለት እዩ ሕዚ ኣብዝሕ ብቕንዕና ዝኽንሪኦ ከለና ምናልባት ዓወት ይሕብነና ምናልባት እውን ለመቕነ ናጽነት ኤርትራውን እንዳተኸበረ ጉንበት 20 እውን ኣብ ኢትዮጵያ እንዳተኸበረ ህዝቢ ትግራይ ብፍላይ ኣኽቢርዎ እዩ ካልእ ዘይምልከቶ ዘይከኽብሮ ክእል እዩ ዘክስታይ ዘይስምዐካን ይስምዐካን እዩ ተዘይኣኽብሮ እውን ንዓይ ምንም ኣይመስለንን ምክንያቱ ህዝቢ ትግራይ ልዕሊ ዝኾነ ግዜ ነታ ጨቋኒት ዝነበረት ኢትዮጵያ ብቀዳማይ እውን ይገልጾ ነይረ ኣፍሪሱ ትጠቅም ዝብላ ኢትዮጵያ ፈጢሩ እዩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ናጽነቱ ብሔራዊ ሓርነቱ ስለዝወነነ ምንም ክስታይ የብሉን ሕዚ ምንታይ ኣለና ካልእ ጉዳይ ኮይኑ ይኽበር ስለ ዘሎ ተዓወት ትሕበነሉ እዩ بعوض حزب إرترا حزب تجراي أواتي اللي يحبون له بعوض حزب تجراي ما حزب إرترا مثل توزل تجراي حزبي يحبون له مالتي نطخانة حزون تزنبر عدل مخينو نالبات تفتح حري ودكات درج زنورة ناس إرترا خط الناس كلها فدرالي ديمقراطية تبيع قرصة تحزلون عايش الجرمان قصدون قيد كله تأجمهم